صباح الخير يا حبيبي. انا طبعا عايزه اقول لكم كل سنه وانتم طيبين وعام هجري سعيد. انا بصلح العربيه عشان كده هتلاقوا دوشه كبيره جدا. مش بصلح العربيه قوي يعني، بعمل التكييف بتاعها. حبيت اقول لكم صباح الخير لكل متابعيني ومشاهديني، ويا رب ان شاء الله تبقى سنه سعيده عليكم كلكم، واشوف بقى العربيه تبقى حلوه ولا لا، وابقى اخبص لكم واقول لكم المهندس كويس ولا لا. باي باي، تشاو.